طيب معاكم آرتي نور العياف، خريجة وحاليا انترن بمدينة الملك سعود الطبية أو بما تعرف بالشميسي. إن شاء الله راح أكمل في الأدفانس مود أوف ميكانيكال فنتيليشن. راح أحاول أبسطها قد ما أستطيع. راح أتكلم عن ال ASV وال ABRV والهاي فريكونسي. طبعا أول مود كل مود راح أتكلم فيه عن الانديكيشن اللي هي الاستخدامات، how it works، كيف آلية عمل كل مود، لأن كل مود يختلف في آلية العمل وحتى في الانيشال سيتنج. برضه راح أتكلم عن الادفانتج والديس ادفانتج، المميزات والعيوب، وأخيرا اللي هي الويننج أو إنه كيف نفطم المريض، وبرضه تختلف من مود لمود. طيب أول مود راح أتكلم عنه اللي هو ال ASV. إحنا كل مود عندنا له ستاند، فإحنا عندنا هنا ال ASV اللي هو ال Adaptive Support Ventilation. Adaptive معناتها متكيف، لو جينا أخذنا الكلمة ترجمناها. فهذا المود هو يتكيف معاي ويتكيف يعني مع حالة المريض، وممكن إنه يستخدم يعني أكثر من طريقة كconventional مود. فآلية العمل عندنا هنا عشان نكون واضحين في الصورة لازم نعرف إنه المينت فنتيليشن عندنا يعني، أو عشان نعرف الاحتياج حق البيشنت، الديماند اوف بيشنت، لازم نعرف المينت فنتيليشن. والمينت فنتيليشن عندنا يعتمد على شغلتين، يعتمد على الريسبيراتوري ريت ويعتمد على التايدل فوليوم. فلما نضرب الريسبيراتوري ريت في التايدل فوليوم راح يعطيني المينت فنتيليشن. طيب انا ابغى اعرف الاحتياج للبيشنت، راح اعرفه من الايدل بودي ويت. راح يكون عندي وزن المريض، ولنفترض انه وزن المريض مثلا 60 كي جي او 70 كي جي، راح اخذها وراح اضربها في 100 وراح يطلع لي ناتج. هذا الناتج انا احوله لانه راح يكون عندي ml بير كي جي لكل منت، فانا ابغى احوله لتر لكل منت. فالناتج في النهايه يصير عندي مثلا لو كان 60 كي جي راح يكون عندي 6 ال بير منت. تمام، انا كذا حددت الاحتياج اللي يحتاجه البيشنت، وهذا يعتبر في النورمال لنج. تمام، فالمود هذا يشتغل على انه يسوي لي الريسبيراتوري ريت والتايدل فوليوم يكونون مناسبين للمريض، لانه ممكن يكون عندي حالات انه الريسبيراتوري ريت يكون قليل، التايدل فوليوم يكون مرتفع، او التايدل فوليوم يكون مره مرتفع والريسبيراتوري ريت نازل. فهذا المود تحديدا يحاول انه هو يسوي لي مينيمايز للورك اوف بريثنج عن طريق معادله اسمها الاوتس اكويجن. هو نفس المود هذا هو يحسب لي اياها ويبدا يعني يعطيني الريسبيراتوري ريت المناسب والتايدل فوليوم المناسب. تمام، فالاوتس اكويجن هذه تحتوي على الديد سبيس، تحتوي على التايم كونستنت، على اشياء كثيره. نفس ما قلت لكم هو من نفسه المود راح يحسب لي اياها. فهنا عندي اللي هو الجراف حق الادابتيف سبورت فنتيليشن. مثل ما تشوفون هنا بالخط الافقي يعتبر عندي هنا الريسبيراتوري ريت، بالخط العمودي هنا عندي التايدل فوليوم. ففي هنا عندي نقطة، هذه النقطة هي تعتبر نقطة الالتقاء بين الريسبيراتوري ريت وبين التايدل فوليوم. هذا المربع اللي انتم تشوفونه حاليا، معليش، هذا المربع اللي انتم تشوفونه هذه هي السيف ويندو، معناته انه البيشنت قاعد يكون في السيف سايد. اذا طلع البيشنت عن هذا السيف سايد راح يكون عندي هنا انه هذا يعني مو مناسب للمريض. فنقطة الالتقاء بين الريسبيراتوري ريت والتايدل فوليوم تعتبر جدا مناسبة. لو تغيرت داخل حدود السيف ويندو ما في أي مشكلة. تمام، فعندنا هنا الريسبيراتوري ريت 16 والتايدل فوليوم 399، نفس ما قلت لكم اللي هي نقطة الالتقاء. في عندي نقطة ثانية اللي هي زي علامة الزائد، هنا برضو تقريبا صار عندي الريسبيراتوري ريت 14 والتايدل فوليوم نقدر نقول 395. برضو البيشنت قاعد يكون داخل السيف ويندو، وهذا كله عن طريق ايش؟ عن طريق الاوتس فورمولا اللي يحسب لنا اياها الادابتيف سبورت فنتيليشن. تمام، اذا طلع عندي البيشنت خارج الحدود هذه ممكن تصير عندي مشاكل كثير، من ضمنها انه ممكن يكون عندي اوتو بيب اذا ارتفع مثلا، معليش، اذا ارتفع عندي بزياده الريسبيراتوري ريت وطلع خارج حدود السيف ويندو ما راح يكون مناسب للمريض،
ممكن يسبب لي اوتوبي، ممكن يسبب لي ابنيا، ممكن يسبب لي فولتروما، باراتروما. فالمشين هذه او المود عفوا يعمل على انه يكون البيشنت داخل حدود السيف سايد. تمام، هذه طريقة آلية العمل بكل بساطة. طيب خلونا نكون متفقين على نقطة، انه انا ما ذكرت كل الادفانتج او الديس ادفانتج، لانه كل مود ادفانس يكون في ديتيلز وتفاصيل كثيرة. فانا حاولت قد ما استطيع اني ابسط المود بحيث انه يكون سهل وبسيط. فالانديكيشن عندنا او الاستخدامات اللي نقدر نستخدم فيها الادابتيف سبورت فنتيليشن اللي هو الفول اور partial ventilatory support. نقدر نستخدمها مع ال ARDS على حسب السيفيريتي عفوا، إذا كان مايلد أو سيفير، إذا كان البيشنت ما يقدر ياخذ بريثنج سبتينوس. وبرضه هو يسهل لنا عملية الويننج. الادفانتج أو المميزات في هذا المود زي ما ذكرت لكم في آلية العمل، إنه هو يعطيني التايدل فوليوم والمينت الفنتيليشن المناسبة للمريض. برضه هو يسوي لي minimize patient work of breathing. كيف يسوي لي minimize patient work of breathing؟ يقلل لي respiratory rate ويعطيني التايدل فوليوم المناسب. تمام. أكبر disadvantage في هذا المود إنه هو بس موجود في الهامilton G5، فهذا الشيء يحد من استخدامه أو ما راح يكون في experience عند كل الRT فيه رغم أهميته. تمام. طيب عندنا الانيشيال سيتنج لهذا المود. أول شيء عندنا FiO2 والبيب والمينت فوليوم برسنتج. FiO2 والبيب يعني بطبيعة الحال تمر علينا في أغلب المودات ولها علاقة بالأكسجينيشن. الشيء الجديد عندنا هنا الفنتيليشن، وإحنا دائما معتادين إنه يكون عندنا respiratory rate أو tidal volume لما نتكلم عن ventilation. لكن الاختلاف هنا في الأدابتيف سبورت فنتيليشن إنه راح يكون عندنا اللي هو minute volume percentage. والمينت فوليوم برسنتج هذه تتغير مع تغير الباثولوجي، يعني راح نشوف إن في اختلاف على حسب المرض. فأنا الآن راح أذكر لكم أبرز الأشياء اللي تتغير فيها المينيموم المينت عفوا فوليوم برسنتج. في السي او بي دي راح تكون عندنا أقل، وبسبب إنها تكون عندنا أقل إنه إحنا نحتاج long expiratory time عشان نقدر نسوي wash out للسي او 2. تمام. فتقريبا راح تكون عندنا في النورمال لانج، انا ما سويت لكم منشن معليش، النورمال لانج راح نعطيه 100% اللي هو المينت فوليوم برسنتج، هذا للنورمال لانج. لكن اللانج لما تكون عندنا فيها سي او بي دي مثل ما ذكرت لكم احنا نحتاج نقلل عشان نسوي لونج اكسبيراتوري تايم، فهنا راح تكون عندنا تقريبا 90%. على خلاف الاي ار دي اس، مرض الاي ار دي اس راح يكون عندنا مرتفع تقريبا يوصل ل 120. ليش؟ لانه احنا نحتاج high inspiratory time فعشان عملية الأكسجينيشن. فهذه أبرز شيء للسي أو بي دي للأي آر دي إس. برضو في نقطة مهمة، لما يكون عندنا البيشنت عنده درجة الحرارة مرتفعة، يعني عنده فيفر تقريبا 38.5 فما فوق، هنا نحتاج إنه نزيد 20%. بمعنى لو كان عندنا مثلا مريض ARDS وإحنا حاطينه أصلا already 120، لكن إحنا صار عندنا إنه البيشنت عنده فيفر، هنا محتاجين إنه نرفع زيادة فيوصل تقريبا إلى 140. فهذه نقطة مهمة لازم يعني أسوي منشن عليها. تمام. طيب عندنا الويننج، أنا ذكرت لكم في البداية إنه هذا المود يشتغل بكذا طريقة، يعني ككونفنشيال مود. من ضمن الأشياء اللي يعني يشتغل فيها، يقدر يشتغل كبرشر كنترول، يقدر يشتغل كبرشر سبورت، كاس اي ام في الجراف نفسه. فاحنا لما نبغى نسوي ويننج نبدا نسوي ستارت وين باي ديكريزنج اللي هو المينت فنتيليشن باي يعني تقريبا 20%، وبرضه راح يتقلل عندنا البرشر سبورت. طيب برضه راح نقلل الاف اي 2 لما يكون عندنا 40% او اقل. في مصادر تختلف هنا عندنا في البرشر سبورت، بعضهم يقولون انه لازم يكون اقل من 16، بعضهم يقولون لازم اقل من 14، لكن انا سويت منشن على انه يكون اقل من 16. نبدا نسوي اللي هو السي بي تي. تمام.
هذا بالنسبة للأدابتيف سبورت فنتيليشن. الآن راح ننتقل لمود ثاني، وأنا صراحة أفضل هذا المود رغم إني ما قد تعاملت معاه كبراكتس، ولكن يعني بمجرد إني أدرس عنه أحسه انترستنج مرة، لأنه مختلف، الكونسبت فيه مختلف، حتى الانيشال سيتنج فيه، اللي هو ال ABRV. تمام، اللي هو Airway Pressure Release Ventilation. طيب، ال ABRV Mode of Ventilation Subtenuous to Develop Lung Recruitments of Collapsed Alveoli. هذا المود يشتغل على تقريبا 2 ليفل للسباب، فدائما نشوف المسميات الأخرى له تدل على إنه في 2 برشر، باي ليفل، باي فنت، كلها يعني من المسمى نفسه نعرف إنه هو يحتوي على 2 برشر. فايش الانديكيشن اللي احنا نقدر نستخدم فيها الاي بي ار في؟ نقدر نستخدمها مع الاي ار دي اس، وهذا موست كومن يعني مع الاي ار دي اس عشان عمليه الاكسجينيشن. نقدر نستخدمها مع الريفاكتوري هايبوكسيميا اللي عندهم مقاومه، ريفاكتوري معناتها مقاومه. ونقدر نستخدمها مع الماسيف اتلاكتسس. طيب، الادفانتج لهذا المود انه يسوي امبروف للجاز اكسشينج، وبنفس الوقت يعني السيديشن فيه جدا قليل، يعني السيديشن نقدر نقول عنه اوف. فهذه صراحه اقوى ادفانتج لهذا المود. الديس ادفانتج انه limited staff experience with this mode، وفعليا يعني انا لحد الان ما قد شفت ابدا احد تعامل فيه قدامي كبراكتس، فمحدوده تقريبا نقدر نقول experience في هذا المود عند الستاف. وبرضو انه هو ما يدعم completely support لل wash CO2. تمام. طيب، انا نفس ما ذكرت لكم ان الانيشال سيتنج تختلف عن باقي المودات، وفعلا هنا عندنا الباراميترز اللي اقدر اذكر لكم اياها، اللي هو اول شيء عندنا البيب هاي والبيب لو والتي هاي والتي لو. طيب، البيب هاي اللي هي البيس لاين نقدر نقول عنها ذا بيس لاين اير واي بريشر ليفل، اللي هو البيب هاي، تقريبا تكون عندنا من 15 الى 30. ونقدر نحدد البيب هاي، وهذه نقطة مهمة لازم نسوي عليها يعني منشن، انه لما يكون عندنا في الكونفنشيال مود رقم معين وابغى يعني احدد البيب هاي، فانا اقدر احدده عن طريق البيك انسبيراتوري بريشر. الرقم اللي يكون موجود في الكونفنشيال مود في البيك انسبيراتوري بريشر، مثلا كان عندي 25، انا راح احطه 25. كان عندي 20 راح احطه 20. متى انا احط الرقم 30 وما اتعداه؟ اذا كان عندي البيك انسبيراتوري بريشر فوق ال 30 انا راح احطه 30. بمعنى لو كان عندي البيك انسبيراتوري بريشر 35 لنفترض، راح احطه 30. فهذه نقطة مهمة انه نكون عارفينها، كيف نقدر نحدد البي هاي على الكونفنشال مود اللي كان موجود البيشنت عليه من قبل. تمام. البي لو زيرو، طبعا برضو تختلف المصادر والجايد لاينز من مستشفى الى مستشفى. في مستشفيات توصلها من 0 to 4، 0 to 2، على حسب كل مرجع، لكن هو الاهم ان نعرف انه دائما هو 0. تي هاي او تايم هاي والتايم لو، 4 سكند هاي والتايم لو من 0.6 to 1. طبعا الافضل انه نخليه 0.8. طيب، بالنسبة للويننج، الويننج عندنا جدا مهم، وعندنا تكنيك معروف فيه مود الاي بي ار في، اللي هو ستريتش دروب اند ستريتش عفوا. وعشان نربطها ربط، يعني انا كنت اربطها بهذا الربط، وفعليا هالربط هذا يعني يبقى في الذاكرة. نربط دي مع دي، ديكريز، ستريتش مع تي، فنربط الديكريز مع البي هاي، الانكريز مع التي هاي. دائما زي ما ذكرت خلود، انه دائما اي برشر نقلله بالتدريج، ما ينفع انه انا اجي عند البيشنت وعلى طول اقلل. فالديكريز عندنا في البي هاي راح يكون باي 2. طيب، والانكريز للتي هاي 0.5، نفس ما قلت تدريجي. او نقدر نحط البيشنت على طول على السباب لما يكون عندنا المين ايروي برشر تقريبا اقل من 20، والاف اي 2 اقل من 50، اقل من 50%.
طيب الآن المود الثاني اللي راح أتكلم عنه اللي هو الهاي فريكونسي سكيلتري فنتليشن، وهذا المود دائما نشوفه بشكل يعني كبير عند النيونيت. هو يعتبر من اللنج بروتكتيف استراتيجي، فالكونسبت في هذا المود مختلف عن باقي المودات، ان الريسبيراتوري فيه دائما عالي، تقريبا يوصل يعني 2400 بير مينت، او نقدر نستخدمها كهرتز من يعني يعني نقدر نستخدم الهرتز في المود هذا. فالانديكيشن اللي نستخدمها مع هذا المود اللي هو لما يكون عندي فيلد في الكونفنشال فنتليشن، لما يكون في عندي اير ليك، بريزيستنت بالمونري هايبرتنشن مع الديفرماتيك هيرينيا، مع الار دي اس اللي هو للنيونيت، والاي ار دي اس فور ادلتس، الميكونيوم اسبيريشن جدا كومن، موست كومن عندهم، وبرضه النيمونيا. الديس ادفانتج على خلاف اللي هو الاي بي ار في، قلنا انه السيديشن يكون اوف، هنا لا، السيديشن يكون عندنا يعني انكريز، وهذا صراحه ديس ادفانتج جدا كبير. لكن ما يعني الانديكيشن اللي احنا نشوفها جدا مهمه، ف يعني واي نوت انه نستخدم سيديشن اذا بتفيد مصلحه المريض. طيب الانيشيال سيتنج عندنا اللي الهاي فريكونسي، اول شيء عشان نميز الانيشال سيتنج لازم نعرف اللي هو السيتنج اللي للاكسجينيشن والسيتنج اللي تخص الفنتيليشن. فالسيتنج عندنا اللي تخص الاكسجينيشن عندنا الاف اي 2 زي اغلب المودات، والسيتنج الثاني اللي تخص برضو الاكسجينيشن اللي هي المين اير واي بريشر، راح تكون عندنا من 25 ل 30. اما الاشياء اللي تخص الفنتيليشن عندي اللي هي الدلتا بي، راح تكون عندي تقريبا من 60 ل 70. وعندي برضو اللي هي الفريكونسي. وهنا عندنا في المود يعني الهاي فريكونسي، احنا دائما متعودين انه اذا كان عندنا البيشنت عنده انكريز مثلا في الريسبيراتوري ريت، او عفوا في السي او 2 او ديكريز، نمشي مع نفسها، يعني نقلل الريسبيراتوري ريت وبرضه او نرفع الريسبيراتوري ريت على حسب السي او 2. هنا عندنا راح يكون مخالف، مثلا لو كان عندي ديكريز في الريسبيراتوري ريت راح يكون عكس، ابدا اني يعني انقص الفريكونسي، يعني كان عندي سي او 2 مرتفع، انا ابدا انقص الفريكونسي، ما راح ارفع الريسبيراتوري ريت. وهذا الشيء اللي يخليه الكونسبت حقه مختلف، نفس ما ذكرت لكم انه الريسبيراتوري برضه فيه مره هاي. فهذه النقطه المهمه. ودائما عندنا الانسبيراتوري تايم 33%. طيب بالنسبه للويننج، اهم نقطه انه نعرف نبدا نسوي ويننج في اي او 2 بناء على الساتوريشن، ودائما نبدا نقلل ريجادولي، يعني عندنا من 1 to 3. واهم نقطه عندنا في الويننج للهاي فريكونسي انه نبدا نشوف اللنج فوليوم، مونيتور لنج فوليوم عن طريق الشيست اكس راي. والدلتا بي برضو نسوي لها ويننج عن طريق ان نقللها ريجادولي 5 بناء على السي او 2. برضو مهم عندنا الاف اي 2 نفس ما ذكرت لكم الاكس راي، وهذه الامور اللي مهمه تقريبا بشكل عام في الويننج. شكرا لكم، واعتذر لو كنت بسرعه. هذا اول شرح لي، واتمنى انه يعني التوتر ما سيطر علي، واتمنى تكون معلومات سلسه. اذا في اي سؤال اسالوني، وشكرا لحسن الاستماع. في اي سؤال؟ الله يعطيك العافية، ما شاء الله تبارك الله أستاذة نورة، ما قصرتي ما شاء الله تبارك الله، شرح وافي ويسير، الله يعطيك العافية. إذا في أي سؤال يا جماعة المايك مفتوح. يعطيك العافية أخت نورة. الله يعافيك يا رب. بدي أضيف بس أكمل شغلة على
الاي اس في مود. تفضل. تبغاني ارجع له؟ ايه تبغاني ارجع لنفس الشاشه له يعني، او لا مش مشكله. هسه انت حكيتي انه اذا كان البادي ويت 60 فهو راح يعطيني 6000 من فوليوم. ايوه، ابدا احوله يصير عندي لتر باي منت بير منت. حلو، بس انا بدي احكي للناس انه هي ال10 اللي ضرب فيها هي ثابت، بيضرب فيها دائما المود ب10 اللي هو من 6 ل 10 مل. احنا بنختارهم بالعاده، بنختار بالفوليوم للمرضى من 6 ل 10 مل بير كي جي. المود تمام. هو عنده الثابت هو 10 بيضرب فيه لكل المرضى. هاي شغله. الشغله الثانيه انه بشركه هاملتون جليلو كان زمان انه احنا نتحكم بالايديال بادي ويت بالاجهزه القديمه تبعتها انه احنا من المدخلات اللي بندخلها الايديال بادي ويت. بالاخر اصدار اللي هو الجي 5 والجي 6 صار انه هو يحط الايديال هاي للمريض، طول المريض مش الايديال بادي ويت، لانه في بعض الار تي عشان يعدل بيرفع الايديال بادي ويت منه، يعني مش بحط الايديال بادي ويت طبيعي. فهو اذا كان عنده سي او 2 زياده او انه مريضه دي سات صار يرفع الايديال بادي ويت. فالشركه شافت انه نحط الطول احسن ما نحط والجندر برضو صح؟ يعني كأني سمعت هالنقطة بس ماني متأكدة منها. ايش هي؟ انه يحددون الجندر برضو، يعني الطول مع والجندر تحديد الجندر عشان يكون عندنا الايدل ويت يطلع لنا، بس احنا نحط الطول. لانه يعني في الطول ار هو تي اللي صاروا يلعبوا بالموضوع انه على كيفهم هو حسب سيتنج المريض. واضافه ال 20% الحراره اللي حكيتيها في كمان أيوة. اضافات ثانيه. يعني مثلا اذا كنا حاطين بكتيريال فلتر او هيوميديتي فلتر لازم نزيد 5%. واذا عن كل 500 متر ارتفاع عن سطح البحر لازم نحط 5. يعني إذا كان مستشفانا على ارتفاع 1000 متر عن سطح البحر احنا بنحط 10%، وإذا كان في بكتيريا الفلتر بنحط 5%. يعني صفرنا ما راح يكون 100% دائما للمريض. نراعي ارتفاع المستشفى عن سطح البحر، ونراعي إذا كان عندنا هيوميديتي فير بكتيريا فلتر أو هيوميديتي بنحط فيهم 5%. يعطيك العافية، وما قصرت، معلومات صراحة جديدة علي لكن انترستنج. الله يعطيك الف عافيه، ما قصرتي. الله يسعدك، مشكور. لا. في أي سؤال أو إضافة؟ خلاص، يعطيكم العافية جميعا. طبعا كل الدروس والشروحات كلها بتنزل على قناتي على اليوتيوب، وراح انزل روابط طبعا في الجروب حق الواتساب، وبروح ننزله ايضا في حساباتي على السوشيال ميديا على تويتر وانستغرام وسناب شات. اللي حاب ان شاء الله يحضر التسجيل راح يكون لاقيه في اليوتيوب. تمام، يعطيكم العافية جميعا، شكرا على حضوركم. يعطيك العافية أسماء، والله يسعدك يا رب، مشكورة على كل شيء تسوينه. حبيبتي، العفو.